السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في تمام الصحة باذن الله. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نقادوا العقيق، ولا كيفاش غنديروا نبتوا العقيق المهرس هنايا في الكميمات، في جهة الكميمات، بلا ما غادي يبان لينا الخيط هنايا وغادي تجينا الخدمة مفينيه ومقاده مزيان. وكذلك غادي نشوفوا في الجهة ديال الملاقيط الجناب غنهبطوا كيفاش غادي نهبطوا العقيق، كيفاش غنقادو، لان الجلابه دابا راه مخيطه ناضيه. وكذلك غادي نشوفوا في الجهة ديال الافتحاس. هذا الفيديو غيكون تتمة ديال الفيديو اللي سبق، اللي كنا شفنا فيه كيفاش لقينا الجهة ديال الكتيفات مع عفوا الكتيفات مع الدورة ديال التركيز ولا الدورة ديال الكم، وكذلك شفنا فيه كيفاش قدينا القب، كيفاش نبتناه من جوج جهات. هانتوما شفتوا كي جات النباس ديالو جا زوين وجا مفيني، جا مقاد. هادشي راه باقي ما محدد ما والو، شوف كيباين شحال مقاد. وكذلك كنا شفنا الهبطه اللي هنايا، الهبطه ديال الامام كيفاش قديناها. يلا نبداو على بركة الله مع الكم ونكملوا الشرح ديالنا. هنايا الكم فاش نبغي نبداه ضروري غنبداه من جهة الخياطة اللي كتكون عندي هنايا في هذه الجهة، هي هذه. غادي ندخل الابره هنا، ها نتوما شفتوا في جهة الخياطة مباشرة كتبان لكم هكا باش نخرجوا في الخياطة. وغادا نمشي كنخدم باش حتى الا كانت شي عقيقة عندنا زايدة ولا ناقصه غتجي هنايا ما غتبانش. وديما من الاحسن خذوا الخيط يكون طويل باش غيكمل لكم الدورة كلها ديالكم، ما يكونش عندكم قوة العقادي. هنا تجيكم الخدمة مقاده، العقدة غتجيكم هنا فقط في هذه الجهة صافي. ولكم ها نتوما هذه كنخدم باليمنيه واليسريه هي هذه، كيكون غادي محلول اليمنية باش في الخدمة كيجيني ساهل. وهنا شدها بشكل عمودي، غادي نشد ولا غادي نعاون بواحد بانكله هنا غتعاوني في الشدان، وغادي نمشي كنخدم. هنايا ما كنستعملش المرمى، هنا فقط كنستعمل المخدة مع les épingles صافي. نكحز غير باش ما كيزلقليش، كيجر لي لكم معاه. وغادي نبدا هنايا كما خدمت كاع الملاقي كاملين ديال الجلابه خدمتهم بربعه ديال العقيقات، حتى هنايا غادي نكمل بربعه العقيقات. وهنايا هانتوما اللي كانت مبتدئة غادي تزيد العقيق ديالها لهنا، وهذا تمشي كتخدم. هانتوما شوف كي كنضرب، كان راه واضح، كنجي الخياطة عندي في الوسط وكنضرب شوية من هنا وشوية من هنا، راه ما كان حتى ها تقريبا يكون واحد مليمتر ولا 2 مليمتر اللي كنشد باش هكا كتجي الخدمة مقاده. هذا اللي كيخرج في اللون هنايا راه غير الشمع كنحيدو، راه كيتحيد بسهولة. نتوما شفتوا كتجي عاوتاني كنمشي كنستمر بحال هكا ديما 4 العقيقات، يعني الجلابه كلها غدوزي بالملاقي ب4 العقيقات. وهذا الرشمه راه سبق لي شاركتها معكم، كلها تنبس ديالها خدمتو ب3 العقيقات. يعني نتوما شوفوا الاشكال مختلفة والجلابه كلها ما خدتش العقيق ديالها فاش كنعمر في الابره نفس العدد العقيق. هنايا عندي 4 وفي الرشمه عندي 3، وانتم شفتوا كي جات الخيمة ديالها كتجي مقاده وكتجي شي حاجة اللي انيقه ومتوله بزاف. شفتوا كناخذ القياس ديال العقيق اللي عندي، هادو بالنسبة للمبتدئات. فاش كتولفي صافي كتعرفي القياس هكاك بوحديت كتمشي كتخدمي نيشان. انا غنوري لكم بحالاش، وانتم شوفوا هنايا من الخدمة عندي راه ما كنوصلش لهنايا لتحت، فاش كنبغي نضرب الابره فاش كنجي نهز راه كنهز غير من الفوق ما كنغرقش صافي. كنعرف القياس مثلا 4 ديال العقيق تيجيني تقريبا هنا، ها نتوما كنضرب هكا وهكا وما كنوصلش. ها نتوما الابره هذا راه غير الشمع هنا، الابره ها نتوما راه ما خرجش عندي لهنا صافي. وكنستمر بهذه الطريقة، وعاوتاني غادي نزيد حتى غادي نسالي كاع الكم ديالي. المهم انا غادي نستمر بهذه الطريقة هذه حتى غادي نسالي نوصل لهنايا مثلا الدورة ديالكم هنايا، ونولي ان شاء الله نرجع معكم باش تشوفوا كيفاش كنسالي الكم ديالي. مثلا شي مرات كتجيني هنايا اما عقيقة زايدة اما عقيقة ناقصه، كيفاش غادي نتعامل معاها. كما كتلاحظوا من بعد ما كملت الدورة ديالكم وصلت للجهة منين بديت، غادي نشوف غادي نزيد ليها كما مولفين 4 ديال العقيقات. انا وصلت لهنا يعني واخا نزيد زدت اكثر من وحده ما غاتجيش، داكشي علاش غنكتفي هنايا فقط ب4. غادي نخدمهم وعاد نشوف شحال خصني نزيد باش نكمل. داكشي علاش قلت لكم ديما خصنا نبداو من هنا باش الا كانت ما كيتسماش défaut، ولكن مثلا الا كانت ناقصه لنا العبار اللي مشينا به ما يجيش باين. يعني غنزيد 4 غتجيني هي هذيك. انا جاتني بلاصة صغيرة درت غير 3، ولكن فاش حطيت ها نتوما 4 غتجيني شان. دابا شنو غندير؟ غندخلها هنايا عادي. صافي. وغادي نعقد من الداخل. شفتوا كي جات؟ وغنوريكم لكم كيفاش كيجي. هانتوما حتى العقيدة كنجيبها باش تجيني ما بيناش. هانتوما شفتوا الكميم شحال جا زوين، وحتى من الداخل هانتوما شوفوا كي داير. شفتوا الخدمة شحال مقاده، ما جاش كاع باين لي بان هانتوما لا قلتو ما غيبانش كاع بانه منبت. وهنايا هانتوما شوفوا كي داير. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش غادي نقادو نبتو الجنيبات وكذلك الفتاحي. وهنايا من بعد ما كنكون ساليت الكميمات ديالي هانتوما شفتوا وشوفوا كتجي الخدمة من الداخل، كتجي الخدمة ديالهم نقية. الكميمات بجوج. دابا شنو غادي ندوز ندير؟ غادي ندوز نهبط هذا الكميم. غادي هانتوما شفتوا فاش كنخيط لا بقات لي شي وحده خاصة كنولي نكملها، وكنهبط هاد الهبطه هادي كلها. وعاد باش غادي نصوب الفتيحات. الفتيحات كنشوف القياس اللي كيناسبني كنعبر حدهم. هانتوما شفتوا كيجي راه كيجي مقابل الامام، فين هبط الامام راه كيجي مقابل ليلو هكا. وحتى الفتيحات اللي رديتو البال هانتوما شفتوا، شوفوا كي مقاد. دابا غادي ندوزو ان شاء الله من بعد ما سالينا الكميمات غادي ندوزو نهبطوا هاد الهبطه هادي. هنايا راه ضروري كندخلو ليبره من هاد الجهة، من الجهة الدخلانيه. هنايا مادام عندي هادي باقا خاوية لي هنايا غادي نبداها من هنايا. هانتوما شفتوا كنحاول نجيبها بحال اللي غادي نكمل. غادي نضرب هاد الضريبة هكا وغادي نكمل من هنايا. وديما كما قلت لكم غادي نمشي كنخدم الملاقي كاملين بربعه العقيقات اللي كنعمر في الابره ديالي. هنايا عندي اللوايه غادا بها الشكل الرقيق. هنا علاش ما كملتش الكمام حتى من هنا، باش فاش نجي نخيط ما ندوزش فوق العقيق ويطرطق لي، وغادي نصدق معاوده الخدمة. داكشي علاش كنخلي واحد شوية ديال الاتساع على ما كنخيط. وعاد ديك الساعة الا بقاو خاصني شي عقيقات غادي نكملهم عندي هنا، وعندي حتى في الفتيحات لتحت. ما واخا الفتيحات لتحت راه كندوزو غير هنايا، غنضرب هنايا في الوسط باش غادي نلاقي مع الاخرى. قلت بالنسبة للفتيحات واخا راه غادي ندوز بيدي ديك الحبكة غادي ندوزها بيدي، ولكن من الاحسن غادي نخلي شوية ديال الاتساع باش الا بقى خاصني عاد غادي نزيد، باش ما كيجينيش العقيق مطوي من التحت. صافي هنايا غادي ندخل في هذه الجهة. شفتوا كملت الدورة ديال الكم ديالي، وعاد غادي نبدا عاوتاني من هنا ونهبط. وهذه هي الطريقة اللي كنخدموا بها باش كتجينا الخدمة كتجي مقاده ومفينيه مزيان. هانتوما بهذه الطريقة. صافي دابا الخدمة غادي تطلق لي، لان غادي نمشي دابا غادي نشدها هكا هنايا ب les épingles، la pingle، وغادي نمشي كنخدم. غادي نهبط هادي الجنب ديالي، غادي نهبطو كامل حتى لتحت حتى غادي نساليه، وعاد ديك الساعة باش غادي ندوز نخدم الفتيحات. هنايا بغيتو تدخلوا في هاد اللون، تدخلوا يديكم من الجهة ديال ال col وتخدموا هو هذاك. فاش كتوصلوا لتحت راه صافي كتبداو تخدموا غير هكا. غير دوا البال فاش تضربوا ليبره ضربوها خفيفة باش ما تهزوش حتى الثوب لهاد التحتاني وتلقاو راسكم مخيطين هادو بجوج. هنايا على غير ما طلق لي الخدمة وغادي نمشي كنخدم بشكل عادي اللي مولفه كنخدم به. شفتوا؟ المهم انا غادي نستمر بهذه الطريقة هذه حتى غادي نكمل كاع الهبطه حتى لتحت، وديك الساعات غادي نتلاقاو باش نشوفوا عاوتاني كي غنديروا الافتحات. وبهذه الطريقة غادي نكونوا سالينا الجلابه ديالنا، وغادي نشوفوا الشكل ديالها كي غادي يجي. صافي. المهم انا غادي نستمر بهذه الطريقة حتى غادي نسالي الهبطه كلها، وان شاء الله نولي نرجع باش نكملوا الافتحات. وهنايا من بعد ما غادي نكون كملت الهبطه ديالي كلها، انا وصلت للفتيحه عفوا، كنجي لهنايا كنشوف شحال خصني د العقيق. كانت بقات لي غير حبه، راه كندير في هذه 5 نصوبها، كان باقي لي كثر راه غادي عفوا راه غادي نزيد كثر بحال هكا. هنايا جاوني 3 باش يجيوني نيشه مقادين مع هذه مع الضريبة هنايا هكا. هنايا البلايص فاش كنوصلوا لصافي للحرف، ديك الساعات البلايص الوحيدة اللي ما يمكنناش نديروا فيهم 4. هنايا الله جاتني 3 هي هذيك، شفتوا؟ وراه ما كتجيش باينة، كتجي باينة مقاده زوينة. دابا شنو غادي ندير؟ خصني نهبط مع هاد الجهة هكا، غادي نهبط معاها، غادي نبدا مع هاد القنيت هذا، ما غادي نقطع على خيط حتى شي حاجة، غادي نكمل هكاك. غادي نجي غير لهاد الحريف هذا باش تجيني الخدمة ديالي مقاده بهاد الطريقة، وغادي نمشي كنكمل، وغادي نكمل نمشي الخدمة ديالي عادية هكا. غادي نهبط معاها، غادي نمشي هابطة معاها هكا. قلت غادي نمشي هابطة مع الفتيحه ديالي حتى القياس اللي فين خاصني نحبس، وغادي نحبس عاوتاني. عاد غادي ندور هادي مثلا هادي حبست فيها حد هنا، هانتوما مثلا هادي مشيت معاها حبست حد هنا، مثلا حبست حد هنايا. غادي نقاد الاخرى معها نيشان بحال هكا، وغادي نجي نبدا من لهنايا باش عاد نطلع هكا، نمشي هكا، لان جيت نخدم هادشي ما غاتجيني صعيبة، ما يمكنش. فهمتوا؟ غادي بغيتو تخدموها هكاك راه ما كاينش اشكال، بغيتو تجيو من لهنايا وتخدموها هكا راه ما كاينش اشكال. غير هي علاش قلت لكم تبداو من هنا عاد طلعوا، هي normalement حتى بغيتو مثلا الافتحات، اما انا قلت لكم غتهبطوا هكا وتدوزوا من هاد الجهة تكملوها، يا اما غادي نشد هادي ديالي وغادي ندورها بهاد الطريقة، وغادي نشوف فين خاصني فين الافتحات عندي مثلا هنا، وغادي نبدا من لهنا وغادي نخدم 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 حتى نوصل لهنايا، وغادي نجيب الدورة بحال هكا حتى لهنايا فين عندي نفس القياس. هادو كلهم طرق يمكننا نخدموا بهم الافتحات. المهم غتشوفوا الطريقة الاسهل طريقه بالنسبة لكم. انا بالنسبة لي شنو غادي ندير، غادي نهبط مع هادي حتى نشوف فين وصلت، وغادي نولي ندور نشوف فين هنا، وغادي نخدم. علاش كناخذ هاد الطريقة؟ باش عفوا باش في الخدمة فاش كنجي نخدم كنشد بهادي كتجيني سهلة، وهادي كنمشي كنبت بها كتجيني في الخدمة ديالي سهلة. هذه الطريقة اللي غنعتمد عليها. المهم غادي نكمل الافتحه من هنايا، وهادي غادي نبداها من هاد الشيء صافي، ونساليها نولي نرجع معكم. وهنايا من بعد ما كنكون ساليت الافتحات بجوج كما كتلاحظوا في الجهات بجوج بهذه الطريقة، غادي نكون تقريبا ساليت الجلابه ديالي كاملة. هنايا كما لاحظتوا كنت شاركت معكم رشمه ديالها، رشيمه ديال الكتيب ديال عفوا ديال الكميمات، وكذلك رشيمه ديال الصدر. كنا درنا كذلك الملاقي كيفاش نبتنا الكتيفات، الدورة ديال التركيز والدوره ديالكم مع القب في جوج جهات، وكذلك درنا تنبس ديال الكميمات. هانتوما باش كيجيو مفينين، وشوفوا حتى القب كي كيجي. وكذلك لقينا القدام الامام مع الجنيبات والفتيحات. دابا شنو هي المرحلة اللي خصني اللي مور هادي باش الجلابه ديالي غتكمل؟ هي بقاتنا normalement بقاتنا غير الحبكة ولا الجميع ديالها من التحت، ديك الحبكة اللي كتجي بحال هاد الطريقة. قبل ما كنديروها ضروري ما نصيفطوها للحديده تحدد، نصيفطوها لل dégraissage يتحدد مزيان، وعاد ديك الساعة غنديروا الحبكة. علاش؟ لان شي مرات الطول ديالها عاد كيبان مزيان، غادي تحدد وان شاء الله غير نردها ديك الساعة غنديروا لها عاد غنصوب ليها الحبكة. بالنسبة للفيديو ديال الحبكة غادي نخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف باش هكا تاخذوا، لان سبق لي قديتو معكم ب les détails هكا مزيان، ما كاين لاش نولي نعاودو مرة اخرى. وان شاء الله من بعد غادي نوريكم الشكل النهائي ديالها كي كيجي. وكان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، نتلاقاو فيديو مقبل بحول الله، الى اللقاء.